السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم محمد الإلكترونيات. اليوم شرحنا لهذا اليوم عن تطبيق الفيسبوك الجديد، وهو يفتح أكثر من صفحة. هذا تطبيق جديد 2016، يفتح أكثر من صفحة. هسه نشوفكم شلون تفتح أكثر من صفحة. راح نحط لكم إن شاء الله الرابط وسط أسفل الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الفيس هسه انا فاتح مالتي، هذا محمد بن ديال الزيدي. راح نسوي تسجيل خروج، نصبر شوية. جاري تسجيل الخروج. طبعا النت ضعيف جدا بالعراق. هسه شوف ايش طلع عندي. طلع عندي فيس انا مسجله مالتي محمد، وعندي فيس ثاني فاتحه، فتحته هيك لتجربه عمود نشوفكم. هنا ايش كاتب لك؟ تسجيل الدخول الى حساب اخر. تقدر منها تضغط عليها وتضيف حساب. انا اعتقد هو يتحمل اثنين او ثلاثه، انا ما مجرب ثلاثه، مجرب اثنين. فهسه كنا احنا فاتحين محمد، نقدر نفتح هذا، ندوس عليه، نضغط عليه ضغطه واحده راح يفتح. ما راح يفتح نفس الحالة، راح يفتح عندك الحساب. هسه راح يفتح هذا، فتح عندي الفيس الثاني، شوفه فتح الفيس الثاني، فتح الفيس الثاني. هذا فتح الفيس الثاني. نفس الحالة نجي على تسجيل خروج وراح يسجل خروج وتفتح الفيس الثاني وكذلك. وان شاء الله عجبتكم الفكرة، ونرجى الاشتراك في قناتي محمد الالكترونيات. متابعيني اشكركم، وان شاء الله عجبتكم الفكرة، وان شاء الله نجيب لكم فكر اكثر وبعد اشكال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.